السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته، من مطبخ كوكي وصديقاتها. ان شاء الله تكونوا بخير وبصحة جيدة وتلقاكم la vidéo تاعي هذه كاملين على خير. كما راكم تشوفوا اليوم راح نشارك معكم وصفة عجة مرقاز، ولا نقولوا لها شطيطحة مرقاز. وصفة يعني خفيفة سريعة بسيطة صيفية، توجد ليه ليه. ونبداو مباشرة. نسحق شوية مرقاز، انا كانت عندي quantité شوية. كما راكم تشوفوا نقطعها هكا morceaux morceaux، ماشي صغار صغار parce que رايح يذوب لنا شوية، ونخلوها تتقلى، ما نزيدولو لا زيت لا والو، pardon. كما تعرفوا بلي المرقاز déjà هو راه معمر زيت، donc نسخنوا المقله ونديروا المرقاز تاعنا مباشرة، bien sûr شوية ملح برك ونقليه. كما راكم تشوفوا مع قليتو نحيه خلاص بعد ما تقلى لي مليح وطاب لي شوية، يعني ماشي يطيب حتى ييبس، طاب لي شوية طلق هذاك الزيت. نسحق هذاك الزيت هذا تاع المرقاز، مانيش راح نحيه من المقله ولا نسحقه، هو اللي راح نطيب فيه العجه تاعي. نسحق هنايا كما راكم تشوفوا ملعقة ممسوحة ماشي معمره تاع tomate concentrée، طماطم مصبره، وثلاث فصاص ثوم ولا 4. كما قلت لكم الزيت ما نضيفوش الزيت parce que déjà المقله تاعنا راهي فيها الزيت تاع المرقاز اللي طاب فيها. نديرو كمون، زنجبيل، bon les épices اللي نسحقهم، شوية كمون، شوية زنجبيل، فلفل عكري حمر، عكري، فلفل عكري وفلفل كحل، وهذا ما كان واش نسحقو، وشوية كركم، pardon كركم، غير شوية كركم ما نكثروش. هذا واش نسحقو les épices. عكري، فلفل كحل، زنجبيل و شوية كركم. ونحرك هنايا، نخلط ما نخلوش برك هذاك الثوم ينحرق لنا، نقصوا للنار ونبقاو نحركوا فيها حتى هذوك les épices يدخلوا لي مع طوماطيش تاعي. En même temps جهة واحدة اخرى راني نقطع الخضرة تاعي اللي نسحقها. واش نسحق هنايا؟ خضرة نديرها مع العجه تاعي، فلفله طرشي، وتقدروا ثاني كان اللي تحب فلفله حارة ديرها، يعني تحبوا تاكلوها هي ال charme تاعها كامل كي تجي حارة، donc تجي حارة تجي بزاف بنينه، واللي ما يحبش الحار يستغنى عليه عادي. ندير طوماطيش تاعي كنت قطعتها صغيرة صغيرة ونحيت لها القشرة الخارجية هذيك القشرة البرانيه، والفلفله تاعي كما راكم تشوفوا ثاني قطعتها des petits morceaux ونخليها هكا. دوك نغلق عليها ونخليها قسمه طيب لي هذيك الخضرة تاعي. هي الخضرة يعني ليه ليه الطيب، راكم عارفين طوماطيش وفلفله. الملح برك نسيت ما درتش ندير لها، déjà هاي بدات تذوب لي الخضرة تاعي. هنايا زدت لها نص فنجان ماء، نص فنجان ماء برك. وعلاش زدت لها؟ Normalement ما نزيدلهاش، اذا شفتي الخضرة تاعك طابت لك ما كان تزيدي الماء. انا هنايا شفت الفلفله تاعي مازالها ناقصها شوية طياب، زدت لها الماء. بعد ما طابت لي كما شفتوني هنايا طابت لي مليح الفلفله هذيك طوماطيش، عاود جبت المرقاز تاعي اللي كنت قليته ونعاود نحطو يشرب شوية طياب تاع الفلفله طوماطيشيتو، يشرب هذاك البنه تاعو. هكا خلوها بعد ما تشرب لنا شوية ونشوفوها طابت la sauce بعد ما زدنا لها الماء يعني شوية تولي شوية خاثره وطيبة، كل حاجة طيبة نذوقوها بنينه ايتو. نزيدو البيض، قلت لكم وندير البيض تاعي هنايا نفقسوه، ما نخلطش نخلي البيض غير هكاك الفوقه. كانوا عندي 4 حبات، تقدروا ديروا على حسب واش تحبوا، ديري 5 حبات bon على حسب ال quantité. اذا درتي بزاف كثري البيض، اذا ما درتيش بزاف ديري حبيبات بيض. هذا ما كان، هذه هي الوصفة تاع اليوم. Bon هنايا نخليها شوية هذاك البيض قسمه، هو ما يطيبش يعني يطيب نص طياب، نخليها هكا نغلق عليها ونخليها تطلق لي البنه تاعها هذيك. Voilà، وهذه هي الوصفة تاعنا تاع اليوم. يعني وصفة خفيفة بسيطة، وزدت لها هنا كما راكم تشوفوا طرشي حار. وصفة بزاف خفيفة هايلة صيفية بنينة. تروح، يعني الحاجة المليحه فيها توجد ليه ليه تكوني عيانه ولا ما لقيتيش واش ديري، هذه هي اللي تسلكك. وان شاء الله تكون عجبتكم الوصفة. ونعاود نفكركم برك اللي ما راهيش دايرة متابعه، فضلا وليس امرا متابعه القناة، ونخليكم ان شاء الله في امان الله وحفظه، وبقاو على خير وتهلاو في رواحكم بزاف بزاف، وما تنساوش j'aime للفيديو، commentaire. bye bye.